بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. نحن الآن في السعودية ولله الحمد والشكر، يأتينا رزقنا رغدا من كل مكان، لكن للأسف الشديد كثير من الناس كفر بنعمة الله عليه، ونخشى أن يذيقنا الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الحين ما تسمعون كثير من الناس يقول لك: والله حنا ما بحثنا إلا هالمكيفات. هذا قولة الحمد لله على النعمة. ينام طول الله عمرك في رمضان درجة الحرارة 50 إلى الساعة 3 وهو بردان قرير العين، ولا منه قام ثم غطى ذيك المغطتين ثم قال: والله ذبحتنا هالمكيفات. طفى مكيف ما عاد قال لك شغله، لكنك ما تستغني عن النعمه. هذا قالت الحمد لله، لا سب النعمه. ما تسمعون كثير من الناس يقول: والله ما ذبحنا الا هالرز. هذه قالت الحمد لله فكفرت بانعم الله فاذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ذبحك الرز؟ لا والله ذبحك قلطك على هالمفطحات وعلى هالتباسي، ذبحك دبك تاكل لك من هالرز وهالنعمه والخيرات، وتلحقه باثنين مشروب غازي، وتلحقه باثنين كنافه، ثم لا قضيت قلت ذبحتنا هالنعمه. لا والله ذبحك اسرافك. وانا اعرف كثير من الناس قبل 70 80 سنه كان مهر جدته عباره عن كيس قمح، هذا المهر، ولا صخرة هذا المهر. ما تسمعون كثير من الناس يقول لك: والله احنا ذبحتنا هالسيارات. ذبحك السيارات؟ هذا قولة الحمد لله. هذا قولة الحمد لله على النعمة. لا والله ذبحك كسلك، خل السيارة ما حد قال لك خذها، لكن ما يستغني عن النعمة. لكن بطر وتجبر وقال ذبحتنا النعمة. ما تسمعون كثير من الناس يقول: والله حنا ما ذبحنا إلا هالمطاعم. هذا قولت الحمد لله على نعمة. هذا قولت الحمد لله على النعم. في كل مكان تقدر توقف وتشتري، ما حد قال لك اشتري يا أخي، لكنك ما تستغني عن هالنعمة، لكنك بطرت وكفرت بنعمة الله. ما تسمع بعضهم والله قاعد مع راتبه 10,000 يقول: يا اخي ايش يسوي 10,000؟ قلت: يا اخي احمد ربك واشكره. قال لي: الحمد لله. هو بس بيسكتني يقول الحمد لله، احمد ربك واشكره على النعمه. واحد من الاولين من شعراء نجد ذهب الى العراق ايام الفقر، وشاف عندهم هالنعمه وهالانهار وهالخيرات، ونجد طالع ناس مساكين محافظين على الصلاة ومحافظين على عبادة ربهم، وفيهم من الفقر ما الله به عليم. فاستغرب يوم راح هناك وشاف الكفر والنعمة، قال: يا وسع حلم الله على شعب بغداد، يا وسع حلم الله على شعب بغداد، صحة ونعمة والفواكه وزادي. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وفتح الله علينا، صدق الله، صدق الله لما قال في سورة إبراهيم: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. آباءنا وأجدادنا نحسبهم الله حسبهم شكروا نعمة الله، والله أني لحقت على طرف منهم إلى منها كل تمر، قال: يا ربي لك الحمد والشكر. تمرة لو يحصلها قال: الحمد لله والشكر لله على نعمة. وحنا ياكل الواحد بالليل والنهار، ثم اخر شيء يقول ذبحتنا هالنعمه. يا وسع حلم الله على شعب بغداد، صحه ونعمه والفواكه وزادي. هذه قولة الحمد لله والشكر لله. اسمع في سوره سبأ وشكر رب العالمين: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العارم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا
وهل نجازي إلا الكفور؟ وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. تدرون بعد الحادثة اليمن خراب إلى يومك فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ما تعرفون تقول الحمد لله على نعمة؟ إذا أكل الواحد قال الحمد لله، وإذا شرب قال الحمد لله. اشكروا نعمة الله عليكم أحسن لكم قبل ما يذيقكم لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قاعد مع شايب يشرب ماء صحة معه في المستشفى، قال لي والله إن من أول نشرب من البير ونروى، وهذا هالحين الماء يتنقص فيه، أن نشرب منه وما نروى. قلت هذا قولك الشايب العايب، هذا قولك الحمد لله على نعمة الله لألمى الزلال العذب بين يديك، أنت ما تشبع منه من زينة، ما تروى منه من زينة، من هو تشرب منه الهماج ويسد نفسك. هذا قولك الحمد لله والشكر لله.